هذه القصيدة مهداة إلى أخوتنا في اليمن الشقيق. تحية لجميع الدول العربية وخاصة أهل اليمن. كنا على الحب في الشطرين نتفق، رغم المسافات لا خوف ولا قلق. من قبل أن يرى كان الشوق يحملنا إليك، ما لاح فجر أو دنا غسق. يا موطن العرب، يا موطن العرب والأمجاد من سبأ، ويا شموخا به الأيام تأتلق. يشدني عبق التاريخ يحملني، هذا الحنين الذي يسري ويندفق. أحسه في دمي يجتاح أوردتي، شكرا لمن أبدعوا التاريخ وانطلقوا. إلى أقاصي الدنا للحق ألوية، صانوا المواثيق لا خانوا ولا خرقوا. هم الأرق قلوبا هكذا وصفوا، في السلم والحرب لا جاروا ولا فسقوا. وقفت أسأل عنك الفجر أرقني، وقد أناح بباب العتمة الشفق. وكلما أمطرت بالدمع قافية، ضاق اليراع بشعري واشتكى الورق. وأنت أجمل عشق قد شغفت به، منذ انتشى في دمائي ذلك الألق. لو أصبح الشعر يا رمل المنى مطرا، لما بكت من أسى أوجاعنا الحدق. أكلما غضبت صنعاء قلت لها، إن المحب بمن يهواه يرتفق. لقد تعبنا من الأوجاع سيدتي، وقد سئمنا وضاقت حولنا الطرق. نقتات أحزاننا في كل أمسية، وبالأسى يا ابنة الأمجاد نغتبق. ذكرت في محكم التنزيل طيبة، فيك الجمال بديع مفعم ألق. كل الحقول هنا بالعطر قد عبقت، البن والفل والرمان والحبق. غيم على زبد الأمواج في عدن، كثوب عرس بموج البحر يلتصق. أكلما ضجرت صنعاء قلت لها، إن الحياة بغير الحب تختنق. هي العدالة إن ضاق المدى فتحت، للمعدمين سماء ليس تنغلق. اخفض شراعك للأمواج إذ عصفت بنا الرياح، ولاح الخوف والغرق. إن لم تكن حكمة الأجداد حاضرة، عند الخطوب تشظى القوم وافترقوا. هذا المخاض عسير فارتقب فرجا، ما اشتد وجه الدجى إلا انجلى فلق. ما اشتد وجه الدجى إلا انجلى فلق. سلام.